احنا ما جايين على هذا، لا جايين على العطاء ولا جايين. انا اعرف سيد حميد السيد هيال فقط، مع اعتزازي واحترامه بالساده. انتم تدرون عندنا مشكلة كبيرة ناحية لا نطبها، واذا واحد من البصالح ويا اثنين، اهلا وسهلا، متعشي؟ قال متعشي. المهم شربوا لهم فنيان كوب استكان شاي. سولف الصالحي، قال ذول السادة من بيت سيد كاهي وابنهم توقف بالسجن. قلت له على من موقوف؟ يابا وذكركم. قبل ايش قد هاي شيخنا؟ قبل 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 شهر، اقل شهر ابو ها قبل العيد. قبل شهر نريد نقول او 40 يوم. قلت له سيد، احنا عندنا مشكلة. قال لا، حريت فزعته على اليمن. بعد من قالوا لي بيها قتل والعتاب، قلت له يا بالله اعطينا اسم عتاب. المهم قلت له سيد، سولف للصحيح. قال احنا ابرياء امام الله. سيد حميد، ها ايون النوب سيد حميد السيد يوشع موجود. قلت له سيد حميد، ذولا ولد عمك. بعد السادة صار لهم راي، السيد وياه الوياه رياض يحولون عند حج علي. قلت له، قال لك ذولا كواكين عتاب هم السادة حسبالهم. قلت له، قال شلون عرف؟ قلت له عم انا عارف كبارهم، بس هاي الشباب ما هذولا. المهم فبعد صار الاتفاق وياكم ايان السيد سيد كامل. قلت له سيد، بتفضلون هاي المشكلة. قال لي انا راح اتدخل والفصل علي. انا سيد جاسم ما اعرفه واليوم. قلت له وعتاب؟ قال له 20 30 لسيدنا العباس، ابرياء من السيد. المهم بعد السيد هم قال الفصل علي، انا راح افصل عتاب وافصل افصل السيد. وافصل السيد. المهم بلغت عتاب، قالوا لا نحضر بالمضي. حضروا عتاب وحضر شيخ عدي، مو صحيح؟ وحضروا السادة، وصار الترتيب كالآتي: أولا السادة يبون فرشة، إذا يابوا الفرشة عندي عتاب يتنازلون عن بيت سيد كاهل، مسجلين ثلاثة. وقال احنا صحيح سادة واخوان، بس احنا بيناتنا كتل، بيناتنا كسر عظم، احنا والسيد هذا وواحد بعيد.